Marché SNAB, minime, cadet. Je suis obligé, ما ينطريش غير في l'académie باش l'intégrer dans un club اللي يحبه هو، بالك يحب النات، بالك يحب الحراش، نديه نبلاصيه هنا في ال club باش يلعب les matchs، باش يكون compétitif، parce que le jeune لازم له terrain كبير، لازم له championnat، لازم temps de jeu، لازم ال collectif، فهمت؟ يونطريني مع club، يونطريني مع l'académie، ونديرو même programme selon وين وقتاش يونطريني هو مع ال club، وقتاش يونطريني مع l'académie، يكون complémentarité ما بيناتنا، ما بين ال club و l'académie. Un jeune 18 ans، كيما قلت لي انت، يجيني un jeune 18 ans يلعب dans un club، ما راحش ندخلو déjà l'académie. انا نقول له نشوف ال CV تاعو، يعطيني ال CV تاعو، ندير له انايا لا شتو بلي vraiment c'est un très bon joueur، ندير له un CD تاع 1 minute، 1 minute، 2 minutes، كيفاش يلعب، les actions تاعو في les matchs، يعطيهم لي، نبعثهم انايا لاسبانيا، نبعث لهم le CV تاعهم مع ال flash disque هذاك، هما يشوفوا يبعثوا له invitation. لا شافوا vraiment il est bon، يبعثوا له invitation، يونطريني معاهم تماك مع les entraîneurs l'UFA A اللي قلت لك تاع l'Atlético de Madrid و Real de Madrid. يعيطوا لهم، يعيطوا لهم، ومن بعدها هما اللي يبلاسيوه. C'est pas la peine يعقب على l'académie، ما 18 واش يعقب على l'académie؟ L'académie راهي من saison. L'académie عندك حتى ل 16 خلاص تحبس. Saison تحبس، mais بصح dans 2 ans، 3 ans. خالد، les tranches d'âge اللي راح ديرهم شحال؟ خالد، les tranches d'âge اللي راح ديرهم؟ قلت لك من 6 سنين حتى 16 سنه، 16 max max 17. مليحة مليحة مليحه. يا لونيسي، دوك هدايا او حسن دوك يقدم لك هذا حميدو يقول لك. وشنو حميدو؟ حميدو صاحبو نقدمو والله العظيم. يا خالد، متشرفين بك خالد. حميدو، السلام عليكم حميدو. يا حميدو، اعطيني les terrains لونيسي، اعطيني. حميدو déjà هاو terrain، la dernière fois لعبنا وهدرنا على ال terrain هذا. واش خالد؟ Ça va. ما جيتش.